صراحة نحن اليوم جد سعداء لأننا سنعقد هذا الجمع العام العادي الانتخابي للفيدرالية الوطنية لقاعات وفضاءات الألعاب. هذا الجمع العام الذي هو مناسبة للقاء مجموعة من المهنيين مختلف المدن المغربية والذين جاءوا إلى مدينة طنجة من أجل عقد هذا الجمع العام في أحسن الظروف، ومن أجل وضع برنامج عمل ل5 سنوات مقبلة من ولاية الفيدرالية. صراحة الحصيلة كانت جد إيجابية، حيث تمكنا من توقيع مجموعة من الشراكات مع عدد من الوزارات الوصية على القطاع، كذلك مجموعة من المؤسسات سواء الوطنية أو الدولية. ونتمنى أن يكون هذا الجمع العام بادرة خير على القطاع من أجل اتخاذ مجموعة من القرارات الأخرى التي من شأنها الرقي به إلى المصاف الذي نطمح له، وحتى يكون داخل المنظومة الاقتصادية للبلاد. آية نور، صحفية، أتليت، كنمارس رياضة البلياردو والسنوكر كسوا على الصعيد الوطني والصعيد الانترناسيونال بيان سور. دونك انا اليوم في هذا الجمع العام بكوني تري باسيوني بهذا لو سبور، وصراحه حاجه اللي زوينه بزاف في هذا الجمع العام، وكتلاقى بزاف ديال الناس من نفس المجال اللي كيشاركوا الصعوبات اللي كيواجهوا، اللي بيان سور انا اوطونك صانعه محتوى نيت في نفس المجال كنحاول نستافد منهم. وصراحه عجبني الهر بزاف، الاورغانيزاسيون واعره بزاف، وفرحت بزاف الاعضاء اللي تنتخبوا، لا سي زين العابدين اللي تنتخب مره اخرى كرئيس، لا سي عماد القناوي حتى هو، محمد عادل التطاري. انا جد سعيد اليوم بانتخابي الكاتب العام للفيدراليه الوطنيه لقاعات وفضاءات الالعاب. ان شاء الله في هذه السنوات المقبله غادي نشتغلوا بزاف ان شاء الله على جميع الفضاءات والقطاعات اللي كتم هذا الاختصاص، وان شاء الله غادي نحاولوا نطوروا فيما يخص المجال الصناعي والمجال التجاري وايضا المجال الرياضي. دونك نتمنوا ان شاء الله من الله التوفيق ويكون خير ان شاء الله. السلام عليكم، معكم أسامة العزيز وأحمد أمين الرميشي، رؤساء مجموعة من النوادي ديال البلياردو بالمغرب. احنا موجودين هنا في هذا الجمع العام ديال الفيدرالية الوطنية المغربية لقاعة الألعاب، فضاء قاعة الألعاب والفضاءات هنايا في مدينة طنجة. لنا الشرف أننا نكونوا حاضرين في هذا الجمع العام. شخصيا ما كانتش عندي فكره كبيره على العمل اللي تقوم به الفيدراليه، ولكن الحمد لله بعد الاطلاع على التقرير الادبي والتقرير المالي والمواكبه ديال الفيدراليه المجموعه من القاعات اللي باش يحصلوا على الرخص ديالهم، ما يمكن لنا غير نشكروا هذه الفيدراليه على هذا العمل الجبار اللي كتقوم به زعما طولون هذه المده اللي كانوا فيها هذا المكتب التنفيذي. احمد امين الرميشي، انا وسي اسامه اللي كنظموا التظاهره المعروفه بيو تي سي، اللي الحمد لله لقات واحد الوصف كبير في المغرب، والحمد لله ربي وفقنا باش ننظموا اكبر تظاهره في المغرب اللي شاركوا فيها عدد كبير من اللاعبين المغاربه، لا بالنسبه لرياضه البول لا بالنسبه لرياضه السنوكر. وبالنسبه للحضور ديالنا لهذه الفيدراليه كان حضور من عند سي مولاي الشريف زين العابدين، تنشكروه لانه دعانا باش نحضروا لهذه الفيدراليه. هذه العمل اللي كتقوم به تبارك الله عمل جبار، كتواكب صاله الالعاب، كتواكب بزاف ديال الحوايج ما كناش عارفينهم. الحمد لله في هذا الجمع العام عرفنا انه هذه الفيدراليه كتقوم بواحد العمل كبير في المغرب كامل، يعني ماشي غير في مدينه طنجه. والحمد لله حنا تنساندوا هذه الفيدراليه باش ان شاء الله نقوموا واحد العمل كبير اللي يعاون المغرب ان شاء الله كامل.